في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدوني، دوما بالروح عن الدوني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. معكم محمد إسماعيل من قناة أدرينالين. اليوم إن شاء الله سوف نناقش موضوع السعال. فما هي الخصائص العامة للسعال؟ أولا، يمكن تقسيم السعال إلى سعال حاد أقل من 3 أسابيع، وسعال مزمن أكثر من 3 أسابيع. ثانيا، إذا كان السبب حميدا فإن السعال عادة ما يختفي خلال بضعة أسابيع. أما إذا استمر السعال لفترة أطول من شهر واحد فلا بد من إجراء المزيد من الفحوصات. ثالثا، ما هي الأسباب التي تهيئ وتزود حدوث السعال؟ 1. الحالات التي ترتبط عادة بأعراض وعلامات أخرى، مثل التهابات الجهاز التنفسي العلوي upper respiratory tract infection. ربما يكون هذا هو السبب الأكثر شيوعا للسعال الحاد. المرض الرئوي، الالتهاب الرئوي، مرض الانسداد الرئوي المزمن COPD، التليف الرئوي، وسرطان الرئة، والربو وخراج الرئة، وكذلك السل. أيضا قصور القلب المزمن مع وذمة رئوية. 2. السعال المعزول عادة لا يرتبط بعلامات وأعراض أخرى. فأسباب السعال المعزول كما يلي: التدخين، التقطير من الأنف الخلفي البوست نازال دريب، مرض الارتجاع المعدي المريئي GERD، خاصة إذا كان السعال ليلي، فعند الاستلقاء يتفاقم الارتجاع بسبب الوضع وانخفاض قوة العضلة العاصرة السفلية للمريء. الربو، السعال قد يكون العرض الوحيد في 5% من حالات الربو. مثبطات الإنزيم المحول الأنجيوتنسين قد تسبب سعال جاف، وذلك عن طريق تثبيط تحلل البراديكينين، مما يؤدي إلى زيادة إنتاج البراديكينين. نأتي إلى علاج السعال. أولا، نعالج السبب الكامن إذا كان معروفا. ثانيا، التوقف عن التدخين إذا كان التدخين هو السبب الرئيسي. 3. التنقيط الأنفي والخلفي البوست نازال دريب، يعالج هذا باستخدام مستحضر من الجيل الأول من مضادات الهستامين ومزيل الالتهاب. إذا كان التهاب الجيوب الأنفية هو السبب في السعال فكر في استخدام المضادات الحيوية. بالنسبة لالتهاب الأنف التحسسي فكر في استخدام مضادات الهستامين الحموية طويلة المفعول غير المسكن مثل اللوراتادين. رابعا، علاجات مضادة للسعال غير محددة. 1. قد تكون غير ضرورية في معظم الحالات، لأن السعال عادة ما يختفي بعلاج محدد للسبب. 2. قد تكون مفيدة في الحالات التالية: إذا كان السبب غير معروف وبالتالي لا يمكن إعطاء علاج محدد. إذا لم يكن العلاج المحدد فعالا. إذا لم يكن للسعال أي غرض مفيد مثل التخلص من إنتاج البلغم الزائد أو الإفرازات. 3. أدوية الكودايين ديكستروميثورفان. 4. تشمل العوامل المستخدمة لتحسين فعالية الأدوية المضادة للسعال. شكرا لكم على حسن الاستماع والمشاهدة. مدى شير، لايك، سبسكرايب. إن شاء الله نلقاكم في فيديو قادم. إلى اللقاء.